الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. هذه طائفة من إنعام الله تبارك وتعالى وإفضاله على عباده، تأتي هنا في سياق هذه السورة، سورة النحل، والتي ذكر الله تبارك وتعالى فيها الإنسان بنعمه أو ببعض نعمه التي أنعمها سبحانه وتعالى عليه، مقارنا ذلك بين أنه الرب الإله الخالق لهذه النعم وبين ما يعبد من دون الله تبارك وتعالى وأنه لا يخلق شيئا، فكيف يستحق العباد؟ قال جل وعلا: هو الله سبحانه وتعالى الذي أنزل من السماء ماء، هذا ماء المطر، منه لكم منه شراب تشربون منه. وقال منه لأن بعضه ما يشربه الإنسان كله، ومنه من هذا الماء شجر ينبت الله تبارك وتعالى به الشجر فيه تسيمون ترعون أنعامكم السوم الراعي. ينبت لكم بهذا الماء النازل من السماء وهو هذا الحياة، وجعلنا من الماء كل شيء حي. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. ذكر الله الزرع وهو ما لا ساق له من هذه النباتات الكثيرة والزيتون، وخصه الله تبارك وتعالى لشرفه وأنه قوام من مقومات غذاء الناس. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. والنخيل بما فيها من هذه الثمار التي هي من أشرف وأعلى ثمار جنان الأرض، ثمرة النخيل، تمور والرطب، التي هي دواء في الأدوية وشراب في الأشربة وطعام في الأطعمة، وكذلك ما فيها من هذه سهولة الحفظ وسهولة النقل، مع ما فيها من هذه القيمة العظيمة. والنخيل كل ما فيها نافع، حتى نواها، جريدها، سعفها، جذوعها. والأعناب ثمرات العنب، وذكر الأعناب لأنها أشكال وألوان وأصناف، وهي كذلك من أشرف وأعلى ثمار الأشجار في هذه الأرض. ثم قال جل وعلا: ومن كل الثمرات.
يعني المختلفة الأنواع والطعوم والأشكال، فواكه الكثيرة. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. إن في ذلك، في خلق هذا، إنزال المطر على هذا النحو وإخراج هذه الزروع والثمار على هذه النحو آية، لكن لقوم يتفكرون. حصر الله تبارك وتعالى أن هذه الآية علامة أولا على قدرة الرب تبارك وتعالى وإنعامه وإفضاله على خلقه جل وعلا، لكن لقوم يتفكرون يعملون فكرهم في هذه الآيات. ثم قال جل وعلا: وسخر لكم الليل والنهار. هذا تسخير دائم لكم أنتم المخاطبون، هم الإنسان، معشر الإنسان، لكم الليل والنهار. وجريان الليل والنهار على هذه الأرض لازم وضروري لحياة الإنسان، ولا حياة الإنسان دونه. فإن في الليل بسواده وبرودته وظلمته يكون السكون والراحة، راحة الإنسان واحتياجه إلى النوم ليرتاح ويجدد نشاطه من جديد، وفي النهار بحرارته وضوئه للنشاط وللعمل وللكسب. فهي تسخير، ولا بد أن يكون على الأرض ليل ونهار، وإلا لم تكن حياة. لو كانت ليلا أبديا لا تجمدت الحياة ولم تكن ثمة حياة، أو نهارا أبديا انتهت الحياة على الأرض. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر. تسخير الشمس التي تذليلها وتعبيدها للرب تبارك وتعالى، وإقامتها فيما أقامها الله تبارك وتعالى فيه، يعني خدمة لهؤلاء الخلق. ما في هذه الشمس من الحرارة ومن الضوء ومن الإشراق. والقمر تابع لهذه الأرض، والذي له من المنافع العظيمة للأرض منافع عظيمة جدا لا يمكن الاستغناء عنها. فتقديره منازل للسين والحساب، وليعرف الإنسان حساب أيامه على هذه الأرض. وهو ببهائه وجماله أنس ومتعة لأهل الأرض. ثم هو بجذبه في حال دورانه حول الأرض للمياه من مكان إلى مكان، فيحصل بهذا المد في مكان والجزر في مكان، ويحصل بهذا عملية يعني تنظيف الأرض. فالبحار كذلك هي مغسلة هذه الأرض، وحركة المد والجزر فيها حركة عظيمة للحياة ولهضم ما يبتلعه البحر مما يبتلعه من يعني قاذورات الناس، فأمر عظيم. فهذا تسخير من الله تبارك وتعالى، أن سخر الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. النجوم في السماء مسخرات في أماكنها بأمره سبحانه وتعالى. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. إن في ذلك، في تسخير كل هذه آيات. الآية العلامة، علامات على قدرة الرب سبحانه وتعالى وأنه الرب العظيم. هذه آية. من يستطيع أن يوضع الشمس في مكانها والقمر في مكانه ويجري الليل والنهار على هذا النحو وعلى الأرض على هذا النحو؟ هذا لا يستطيعه إلا الرب الإله سبحانه وتعالى. ثم يفعلها، يعني يحتاج إلى قدرة، يحتاج إلى علم. أن هذا بقدرة الرب، بعلمه سبحانه وتعالى، برحمته بخلقه، بحكمته، وضع الأمور كلها في نصابها. فإنه لو تغير شيء من هذه عن أماكنه لما كانت حياة، ولا ما كان هذا البقاء الذي يعني نحن فيه. ولكن هذه الآيات محصورة. قال لقوم يعقلون، يعملون عقولهم فيها. ثم قال جل وعلا: وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه. وما ذرأ لكم، ما خلق لكم وبث لكم في الأرض مختلفا ألوانه من الجماد ومن الحيوان ومن النبات، أشياء مختلفة الألوان والأشكال. ذرأها، خلقها وبثها سبحانه وتعالى. فدواب في الأرض من كل الأشكال والألوان، وجمادات في الأرض، جبال مختلفة الأشكال والألوان، نقطع من هذه الجبال من أحجارها مختلفة الأشكال والألوان، رخام نقطعه مختلف الأشكال والألوان.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. تذكر، استحضار هذا الأمر والنظر فيه، وبالتالي نسبته إلى ربه وخالقه سبحانه وتعالى. ثم كذلك من إنعامه جل وعلا قال: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. هو الله سبحانه وتعالى سخر البحر، ذلله، قال لتأكلوا منه لحما طريا، فبين أن هذه هدفه وغايته والحكمة منه. وشوف المنفعة هذه الكبيرة يعني أنها من تسخير الرب تبارك وتعالى. ليأكل الناس منه لحما طريا على مدى هذه العصور والدهور. يستخرج الإنسان من البحر من هذه الأسماك طعام أكثر من نصف سكان الأرض، وأكثر من ذلك كلهم من هذا البحر، وهو بتسخير الله تبارك وتعالى. فالإنسان لا يكلأ يعني حيوانات البحر، لا يكلأ حيتانه وأسماكه ولا يرعاها ولا يقدم لها أي نوع من يعني المجهود ليبقيها على ما هي عليه، بل هذا قد أقامه الله تبارك وتعالى بأسباب منه وحده سبحانه وتعالى. وسخر هذا البحر هذا التسخير ليكون فيه هذه الثروة الهائلة جدا من السمك ليأكل الإنسان من الإنسان، ما عليه إلا أن يغرف من ذلك ويأكل. قال: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. تستخرجون من أصداف البحر ومن شعبه حلي تلبسونها تتجملون بها. هذه اللآلئ وهذه الجواهر والأحجار الكريمة المستخرجة من البحر. وترى الفلك مواخر فيه، تنظرون الفلك، السفن مواخر تمخر عبابه منطلقة من جانب إلى جانب ومن مكان إلى مكان ومن بحر إلى بحر، ولتبتغوا من فضله. يعني أن الله تبارك وتعالى سخر البحر على هذا النحو لتركب، لتحمل فيه السفن وهي تحمل يعني أمتعتكم وبضائعكم، لتبتغوا من فضل الله تبارك وتعالى بالتجارة والسفر ولعلكم تشكرون. يعني أنه أسبغ هذه النعم وسخر ما سخر من هذه النعم العظيمة لعلكم تشكرون الله تبارك وتعالى. لعل للعبد، ليس الترجي هنا للرب تبارك وتعالى، وإنما الترجي هنا بحسب العبد. يعني أن العباد لعلهم إذا وقد خلق الله تبارك وتعالى لهم ذلك وذرأ لهم ذلك وسخر لهم ذلك أن يشكروا نعم الرب تبارك وتعالى. والشكر لا يكون أولا إلا باعتراف القلب، أولا باعتراف القلب بأن هذه نعمة الله، هذا خلق الله، هذا أولا، ثم الشعور بالامتنان والفضل الذي هو من الله تبارك وتعالى الإنسان. فالعلم أن الله خلقها، الشعور بأنه خلقها منه ورحمة، وأن هذا امتنان منه، وأن العبد يعني يشعر بهذه المنة وهذه النعمة وأنها فضل الله عليه وعلى يعني البشر على هذا النحو. الأمر الآخر أن يقوم بحق شكر هذه النعمة، لا يقوم بذلك إلا بطاعة الرب تبارك وتعالى والسير في مرضاته، وألا يسخر شيئا من هذه النعم في معاصي الرب جل وعلا. ثم وكذلك قال: وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم. ألقى الله تبارك وتعالى في الأرض رواسي، الرواسي الجبال، رواسي هي راسية يعني، والشيء الراسي هو الثابت المستقر. أن تميد بكم يعني حتى لا تميد، الميد هو يعني الميل والحركة، يعني حتى لا تميد بكم. فألقى الله تبارك وتعالى هذه الرواسي، هذه الجبال الراسيات، ليرسل الله تبارك وتعالى به الأرض حتى لا تميد يعني في حركتها. قد يستفاد من هذا أن الله تبارك وتعالى لما خلق الأرض قبل الجبال كانت متحركة مضطربة، ثم إن الله تبارك وتعالى أرساها بالجبال. وقد جاءت في هذا آثار عن كثير من السلف أن الله تبارك وتعالى
يعني خلق الجبال وأرساها على يعني هذه الأرض بعد خلق الأرض. فهذا ذلك من نعمه وإفضاله أن هيأ هذه الأرض بأن تكون ثابتة مستقرة بما جعل لها هذه الأوتاد، وهي الجبال التي ثبت الله تبارك وتعالى بها الأرض، فأصبحت تسير في حركتها حركة كل 24 ساعة، كل يوم وليلة تدور الأرض مرة حول نفسها وتدور مرة حول الشمس أخرى، فهي حركتين مع وجود يعني حركتين مختلفتين، ولكنها ثابتة مستقرة لا يشعر الإنسان بأنها تتحرك ولا تهتز قيد يعني إشارة. هذا من إنعام الله تبارك وتعالى وإفضاله. قال وأنهارا، يعني جعل لكم أنهار في هذه الأرض، أنهار مختلفة كذلك من الشرق إلى الغرب، ومن الغرب إلى الشرق، ومن الجنوب، ومن الجنوب إلى الشمال، من كل الاتجاهات ليحصل بها يعني الحياة والسخي. وأنهارا وسبلا، جعل لكم سبل طرق في هذه الأرض حتى تسيروا فيها، والسبل هذه تكون بين يعني أودية الأرض وبين جبالها، شعب من هنا وشعب من هنا، حتى يتم يعني للإنسان التنقل بحرية بين جنبات هذه الأرض الواسعة، لعلكم تهتدون في سفركم وانتقالكم من مكان إلى مكان. وعلامات، جعل لكم علامات في الأرض، وهي هذه الأمور المختلفة، فالجبال ليست بشكل واحد وليست بلون واحد، الأرض كلها ليست كذلك المنبسطة، ليست بشكل واحد، هذه أرض صفراء وهذه أرض حمراء وهذه أرض يعني لونها لون التراب والطين، وهذه أرض سوداء، وهذه أكام مرتفعة، وهذه سهول منخفضة، وبالتالي تتميز قطع الأرض بعضها عن بعض، فيصبح بهذه علامات هنا وهنا. ولو خلق الله تبارك وتعالى الأرض على نسق واحد وعلى شكل واحد لما اهتدى الإنسان طريقه، كالشأن مثلا في قطعة صغيرة من الأرض في الربع الخالي مثلا، فإنه لما كانت الأرض متشابهة تماما، الكثبان الرملية التي تغطيها هي متشابهة، ثم هي متحركة في هذا الشكل نفسه وليست ثابتة، فإن الإنسان يضل طريقه، لأنها أصبحت أولا شكل واحد، ثم هذا الشكل كذلك غير ثابت، بل هو متحرك، وبالتالي لا يهتدي الإنسان طريقه ويضل، فلا يمكن للبشر أن يعيشوا يعني في مثل هذه الحالة. أما الأرض فإن الله تبارك وتعالى وضع فيها وثبت فيها هذه العلامات، قال وعلامات وبالنجم هم يهتدون، علامات يهتدي بها الإنسان عند سيره وسفره وانتقاله في هذه الأرض الثابتة، وعلامات كذلك في السماء. بالنجم هم يهتدون، فجعل علامات في السماء، الإنسان يهتدي عند سيره في الأرض وكذلك عند سيره في البحر بالسماء، فإن الله تبارك وتعالى قد ثبت فيها نجوم ثابتة غير متحركة، كالنجم الذي يسمى بالنجم القطبي، فإنه ثابت في مكانه، فالناس عرف الناس الاتجاهات بوجود هذا النجم. قال وبالنجم هم يهتدون به، وذلك لثباته ولحركة هذه السماء حوله، عند ذلك يعرف وين هذا النجم موجود، ثم يعرف النجوم هذه الثريا تخرج من هنا وتغيب في هذا المكان وفي هذا الوقت وفي هذا، فيعرف بها، يهتدي بها إلى الأماكن، وكذلك يهتدي بها إلى الوقت، فإنه الخبير بالنجوم يعرف وقت الليل ساعة بساعة من النظر في صفحة هذه السماء. وبالنجم هم يهتدون. ثم قال جل وعلا أفمن يخلق كمن لا يخلق. سؤال، وهذا يأتي في مجال التقرير أو
التوبيخ والتأنيب. فالتقرير لكل ذي عقل وفهم، هل من يخلق كمن لا يخلق؟ كيف يسوي يعني الإنسان بين الرب الإله الذي خلق هذا الخلق كله ومن لا يخلق مما ادعت له الألوهية فيجعله كالرب سبحانه وتعالى ويعطيه صفات الرب ويعطيه حقوق الرب؟ أفمن يخلق كمن لا يخلق؟ كيف تسوون بين الرب الإله الخالق لكل هذا الخلق والذي سخر لكم كل هذه النعم وهو الذي ذرأها على هذا النحو، وهذا خلق لا يستطيعه إلا هو سبحانه وتعالى، وبين من لا يخلق شيئا، ما خلق أي شيء، لا خلق نفسه ولا خلق غيره. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون؟ يعني أليس هناك يعني مجال ووقت لتحصل الذكرى؟ والذكرى هو إعمال العقل وإعمال الفهم والتمييز والتفريق بين الإله الحق وهذه الآلهة الباطلة. أفلا تذكرون؟ موعظة الرب لكم وخطاب الرب لكم وأنه ربكم وإلهكم خالق كل هذه النعم سبحانه وتعالى. أفلا تذكرون؟ وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. وإن تعدوا تحصوا نعمة الله لا تحصوها، لا يمكن لكم أن يعني تأتوا لآخرها إحصاء نهائيا فتقولوا هذا هو حصر هذه النعم. لا تحصوها، لا تحصروها جميعا في عدد محدد وتقولوا هذه هي النعم، وهذا لا يمكن. فإن هذه النعم التي أنعم الله تبارك وتعالى منها نعم ظاهرة، فالشمس مثلا نعمة ظاهرة، والقمر نعمة ظاهرة، وخلق الإنسان والعينان نعمة ظاهرة، لكن ثمة نعم باطنة ما يعلمها الإنسان. فإن من أسرار خلق هذه الشمس وهي على هذا النحو فيه نعم باطنة كثيرة لا نعرفها، ونعم في القمر ما نعرفها، ونعم في أنفسنا نحن نعرف العين مثلا والأذن ولها نعمة، لكن ما هو باطن في هذا الخلق ما هو من نعم الله تبارك وتعالى الخفية فينا نحن أمر أكبر وأجل وأعظم من أن نأتي حصرا له. من كان يعرف مثلا قبل مدة ما يسمى ب يعني مكونات الدم على هذا النحو، وأن بعض هذه المكونات على طول تتسابق في لأم الجرح، وبعضها في غذاء هذا الجسم. من كان يعرف ما يسمى بجهاز مناعة، جهاز كامل له مركز وله مواقع متفرقة في الجسم وله جهاز مناداه وله عمال نشيطون جنود جيش كامل، له قيادة مركزية يهاجم الأمراض والتي تهاجم الجسم وينظم عملية الحرب لها. هذه كانت نعمة من النعم العظمى على الإنسان، لولاها لا يستطيع الإنسان البقاء في هذه الأرض مع هذه الجيوش الهائلة من الأعداء التي تلاحقه من الجراثيم والفيروسات وغيرها. فالله تبارك وتعالى يبين، وهذه نعمة من النعم خفية. ثم ما خفي علينا من هذه النعم أعظم مما هو ظاهر، وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، لا يمكن أن تحصروها جميعا وتقولوا هذه هي نعم. ثم ختم الله تبارك وتعالى هذا بقوله إن الله لغفور رحيم. إن الله سبحانه وتعالى لغفور رحيم. فإن هذا الإنسان مهما قام بحق شكر هذه النعم يبقى مقصرا، لا يستطيع أن يحصر نعم الله عليه ولا يد. والله تبارك وتعالى يغفر له ويرحمه. وطبعا مغفرة الله تبارك وتعالى ورحمته ليست للجحود المكابر، ولكن لهذا الإنسان المقصر الذي مهما
مهما قام به من شكر ومن عبادة لله تبارك وتعالى فإنه لن يكافئ الله تبارك وتعالى ولن يؤدي حق نعمه كما ينبغي لله تبارك وتعالى. ويقابل الله تبارك وتعالى ذلك بالمغفرة والرحمة، إن الله لغفور رحيم. ثم جاء في مقام التهديد للكفار فقال جل وعلا: والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. يعني اعلموا أن الرب الإله الذي خلق هذا الخلق كله وأنعم عليكم بهذه النعم هو يعلم ما تسرون تخفونه، السر هو الإخفاء، وما تعلنونه تظهرونه. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. والذين يدعون يعني الذين يدعونهم من دون الله من كل ما يدعى، ملائكة كانوا أو بشرا أو جمادا أو نباتا أو أي يعني إله ادعيت له الألوهية باطلا. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيء، فإن الله تبارك وتعالى هو المتفرد بالخلق وحده جل وعلا، وهم يخلقون. هم كل ما ادعيت له الألوهية هم قد خلقهم الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون، من هذه الآلهة الباطلة. أموات أنهم إما أنهم جمادات هذه الأصنام أو من هؤلاء البشر الذين هم أموات غير أحياء وما يشعرون أين يبعثون، فإن البعث لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى، ولا يشعر هؤلاء الذين ماتوا ممن يدعون من دون الله الوقت الذي يبعثهم الله تبارك وتعالى فيه، فإن الله غيب يعني علم يوم القيامة عن كل أحد سبحانه وتعالى. وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد، تعقيب على هذا: إلهكم إله واحد، إخبار من الله تبارك وتعالى أن الإله إلهكم يعني معبودكم الذي يجب عليكم أن تعبدوه إنما هو إله واحد، وهو الله سبحانه وتعالى. هذا إخبار هو حق، وهذا الإخبار هو فيه أمر، يعني لا تأله إلا هذا الإله الواحد، لأنه لا خالق إلا هو، وكل ما عبد من دونه فهو لم يخلق شيئا وهو مخلوق، وبالتالي فهو إلهكم إله واحد، هو هذا الإله الذي خلق لكم كل شيء والذي خلقكم سبحانه وتعالى. إلهكم إله واحد، هو الرب الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. تهديد لهم. فالذين لا يؤمنون بالآخرة، لا يؤمنون بالحياة الآخرة وأنهم مبعوثون بين يدي ربهم سبحانه وتعالى قلوبهم منكرة. نسب الله تبارك وتعالى الإنكار إلى القلوب، لأن القلب هو محل العقل والتفكير. منكرة لهذا الأمر، منكرة لأن يعني الإله الذي يستحق الألوهية هو الإله الواحد، هو الله سبحانه وتعالى، منكرة لها، منكرة لانفراد الرب تبارك وتعالى بالألوهية. وهم مستكبرون بهذه الجملة الاسمية تدل على أنهم هم يعني غارقون في هذا الاستكبار، مستكبرون متكبرون، يتكبرون على عبادة الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا مهددا لهم: لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. لا جرم، لا شك أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، يعني هؤلاء المستكبرين عن عبادة الرب تبارك وتعالى الله تبارك وتعالى يعلم ما يسرونه يخفونه وما يعلنونه. إنه الرب جل وعلا لا يحب المستكبرين، يبغضهم ويمقتهم سبحانه وتعالى الذين يستكبرون على عبادته، مع أنه هو الرب، هو خالقهم، وهو الذي يعني
أقام لهم كل هذه النعم. نقف عند هذا ونأتي إلى سياق هذه الآيات في الحلقة الآتية إن شاء الله. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.